السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبات الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الفيديو زوين ونتمنى يعجبكم. قبل ما نبداو، ما تنساوش like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. ودابا نبداو على بركة الله. اليوم غنشارك معكم واحد الفكرة زوينه، غير من البقايا ديال القماش، غير الثوب اللي عندنا شايط، اي ثوب عندنا شايط نخدموا به. وفكره زوينة بزاف بزاف. عندي هنايا هاد الزواقه، واي زواقه كانت عندكم، ماشي ضروري تكون هاد الزواقه. طويتها على جوج بحال هاد الشكل هذا، وغادي نخيطها باش نصاوب بها اليدين ديال ال sac. هاد ال sac غير صغير. غادي نستمر في الخياطة بحال هاد الشكل هذا. صافي، دابا غادي نطويها على جوج ونقسمو في الوسط. الطريقة راها باينة وواضحة. هانتوما درت جوج ديال اليدين، وعندي هنا الثوب. غادي نشد الوسط ديال ال sac ديالنا وغادي نطوي الثوب من الفوق بحال هذا الشكل هذا، وغادي نلصق فيه اليد. انا ندير ليباري باش نلصقهم باش ما تتعوجناش الخياطة بحال هذا الشكل هذا. والثوب انا عندي هنا طويل، الطول ديالو راني دايرة فيه 66، ولكن الا ما كانش عندك الثوب طويل بحال هذا الشكل، يعني نديرو 33 في هذه الجهة و 33 في الجهة الثانية بحال هذا الشكل هذا. يعني انا عندي هنا الثوب، عفوا عندي هنا الثوب طويل. انا درت الثوب طويل، كان عندي الثوب طويل ما بغيتش نقطعو. ولا كان عندكم نتوما الثوب صغير، غادي ديروا الطول 33 والعرض 26. العرض غادي يبقى ديما 26، بحال درتو الثوب طويل بحال درتو الثوب قصير بحال غادي. المهم العرض دائما يكون 26 على حسب هاد العبار اللي عطيت لكم هنا ديال هاد ال sac. والطول انا هاني هانتوما كتشوفوا الطول ديال الثوب، انا درتو طويل، الطول درت فيه 66. والمهم الا قسمناه على جوج غادي يكون الطول 33، يعني في واحد الجهة غادي يكون 33 والجهة الثانية غادي يكون 33. صافي، غادي ناخذ واحد الزواقه، نفس الزواقه اللي درت في اليدين غادي نلصقها هنا الفوق بحال هاد الشكل هذا. راها طريقه سهلة، ولا بغيتو ديروه كمشروع راه فكرة زوينة بزاف. الثوب اللي عندكم شايط، ولا ما كانش عندكم الثوب شايط، سيروا غير الخياطات اللي كيخيطوا طلامط، هما عندهم كيكون عندهم الثوب شايط وغير كيرميوه، قول لهم يعطوهم لكم، غادي يعطيو لكم الثوب، راهم غير كيرميوه. صافي، غادي نستمر بحال هاد الشكل هذا. هانتوما كما قلت لكم الثوب عندي طويل. صافي خيطت الخياطة الاولى، غادي نخيط الخياطة الثانية. بحال هذا الشكل هذا. صافي غادي نمشي نيشان. دابا غادي نطوي الثوب على جوج بحال هذا الشكل هذا. صافي غادي نخيط من هنا، نقاد بعدا ال sac ديالنا مزيان. وهذا ال sac راه غير الحجم الصغير ماشي كبير بزاف، غير sac صغير. ولا بغيتو ديروا sac كبير غادي تضاعفوا القياسات. القياس اللي بغيتو ديرو ديال ال sac، بغيتوه كبير كبروه، وبغيتوه صغير ديروه صغير، ماشي مشكل. انا عطيت لكم هاد العبار وانتم اللي بغيتو ديروه ديروه. واخا صغير، واخا الحجم ديالو صغير كما عطيت لكم هاد العبار، واخا هكذاك راه كيهز الحويجات بزاف وكيجي صغير وزوين بزاف بزاف. صافي دابا غادي نجي هنا لتحت ديال ال sac، غادي ندير نخيط بحال على شكل مثلث بحال هذا الشكل هذا. غادي ناخذ الجهة الثانية غادي نعبرها على هاد الجهة اللي درت في الاول باش يجيو لنا العبار مقاد ما تجيش عوجه بحال هاد الشكل هذا. صافي غادي نخيطها. صافي ملي غادي نخيطها غادي نجي هنا وغادي نخيطها بالابره. دابا غادي نطويها ونخيطها بالابره، ضروري نخيطها بالابره، ما نقدرش نخيطها بالماشينه حيت غادي تجي باينة من برا. غادي نخيطها من جوج جهات. صافي ملي غادي نخيطها من جوج جهات غادي نقلب الصاك ديالنا. صافي يعني ساليتو. دابا غادي نقلبو، غادي تشوفوا النتيجة روعه روعه. ها نتوما جا واعر زوين بزاف بزاف. ها نتوما جا شيك وزوين زوين بزاف بزاف، وكيهز بزاف ديال الحويجات كما قلت لكم واخا صغير. راه عندي موديلات بزاف في القناه، دخلوا مرحبا بكم تشوفوا موديلات واحد اخرين. ونتمنى الفيديو ديال اليوم عجبكم. دابا خليتكم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.